السلام الله عليكم، تحياتي لكم كاملين. جيت نهضر على واحد المجموعة ديال البراهش، لانه اللي خاصو يتقال في حقهم هو براهش. هذه هي اكثر كلمة تقدر تقول في حقهم، حيت داكشي داروا ديال الدراري الصغار. واحد المجموعة ديال البراهش مشى لواحد الدورية ديال البوليس، واحد الشرطة النجده دايرين خدمتهم، مشاو بداو كيتمنيكو عليهم بالماطر وخدامين كيديروا لهم ها ويسكيفيو عليهم ويدريبليو عليهم وداكشي. المهم نخليكم على الفيديو عاد نكمل هضرتي. شوفوا الفيديو. ديالي كنعرفو مرتاح في التيكيتا ديالي، عادي شي كلمة ما كيحبونيش، في الخفاء كيسمعوا لي نقابة ضرب مغربي. شوف كيديروا البوليس، شوف. باش شوف. الاولاد عليه والبوليس. المهم هاد المجموعة ديال البراهش هادو، هاد الصعاليك هادو اللي ما رباوهمش والديهم، هاد قلالين التربيه، مشاو بداو كيتمنيكو بالبوليس. عندك الزهر ما لقيتينيش اما نتهز السقه لامك في وجهك كنت جبتك ناعس. ديك البوليسي راه ماشي حار فيك، راه بامكانه يتهز عليك يجيبك في الارض، ولكن الدور ديال الشرطة دور وقائي. هو ما بغاش يضربك يهرسك، حيت عارفين غيجيبوك من بعد. عندك تخرج امك بلا ما يخرجوا والديهم يبقاو يبكيو علينا. اسمع نقول لك، عندك حماة الوطن، عندك الشرطه، الدرك، العسكر، المخازنيه، القوات المساعده، عندك البومبيه، عندك هادو كيتسموا حماة الوطن. هادو خط احمر، ما كنضحكوش معاهم. الا باغي تمنيك سير تمنيك مع اختك، سير ضحك مع اختك، ضحك مع امك، سير ضحك مع جيرانكم، ضحك مع والديك اللي ما رباوكش. اما تمشي للبوليس تمنيك عليهم، عرفتي علاش؟ ديك البوليس كتمشي تمنيك عليهم، كون ما كانش هو كون راه شدو امك حيدوا لها السروال حداك، وكون شدو اختك حيدوا لها السروال حداك، وكون شدوك انت براسك حيدوا لك السريويل. حيت هاد اللعيبات اللي كديروا دير فيكم الفارة، شي هاد اللعيبات اللي درتي فيكم الفارة، كون شدوك انت وحيدوا لك السريويل. ولكن لقيتي البوليس شبعتي امن وامان، حيت البوليس والدرك خدامين تبارك الله، الامن والامان، ارتحيتي. ارا ما ندير، كيقول لك الكرش منين كتشبع كتقول للراس غني. تميتي ارا ما ندير نمشي نتمنيك بالبوليس. ديك البوليسي انت ناعس كتحزق بالليل، هو راه واقف وحاضيك باش ما يجيوش يحيدوا لك السريويل. اما كون راك كتقاتلي مع سروالك، واحد يحيدوا لك وواحد يهبطوا لك، واحد يطلعوا لك وواحد يهبطوا لك. ولكن dommage، انا كنطالب من النيابة العامة باش تاخذ اشد الاجراءات مع هاد البراهش هادو باش يكونوا عبره، حيت البوليس ما كنضحكوش معاهم. باغي تضحك ضحك مع اختك، اختك اللي عندك سير ضحك معاها، ولا امك ولا صحابك، ولا سير تمنيك ما لقيتي ما دير تمنيك بقزيبتك شي شوية. اما البوليس خط احمر، بعادين عليك بزاف، حيت هذوك الناس ما كيضحكوش. حنا خاصنا نبقاو نميزوا بين الضحك وبين المعقول، وبين اللي كيضحك معنا وبين شي حوايج خط احمر. هيبة ديال الدولة ما كنضحكوش معاها. عندك القضاة، وكلاء الباليك، احترام بزز منك. واخا شي انا بوليسي نشدو نطويه، ولكن لا الاحترام نهبط راسي. علاش؟ حيت هذاك شرطي نهبط الراس. ولكن عندك شي ديك البوليسي راه فيه ما يتهز السقال امك في وجهك ويجيبك في الارض، ولكن ما بغاش يهرسك حيت عارف راسك كيجيبوك من بعد. غير المهم اللي يجيبوك اوالديهم ما بغي. عندك تمشي تخرج من امك تبقى تبكي علينا، لا ولدي مسكين مظلوم، عطاوه 10 عطاوه 5، حنا عطاوكم حتى 20 تستاهلوا. حيت اللي غيمشي يتمنيك بالبوليس فما بالك شنو غادي يدير للمواطن. حيت هذا النوع هذا اللي ما كيحشمش من البوليس ويمشي يتمنيك به، شنو غيدير للمواطن؟ شنو غيدير للبنت مسكينه اللي كانت دايزه في شي درب؟ هاد النوع اللي مشى عند بوليسي بكسوته ومقهنوش وبسطافيط وبكل شيء، شنو غادي يدير للبنت في الدروبه؟ وشنو غيدير للدري؟ وشنو غيدير؟ هاد النوع داصر. هادو كيتسماو حثالة المجتمع وكيتجردوا من حقوق الانسان. ما كاينش حقوق الانسان بحال هاد النوع هذا. لوحة ليا الزبل ما عندنا ما نديرو به. الدصاره هاد شبع مشبع خبز، لقيتو الامن والامان موجود، ولكن ما عرفتك تمنيك بالبوليس. اما كون كانوا كيشدوك، اللي شدك يحيد لك السريويل ويديو لك امك واختك حداك، كاع ما دير هاد الشيء. ولكن لقيتي الامن والامان، المغرب بلاد الامن والامان. لهذا ما بغيناش امك، ديك امك عندك شي تخرجوا والديكم شي تخرجوا تطلبوا عليهم، لا ولدي مسكين. سيروا ربيو والديكم، سيروا ربيو ولادكم. راه ساهله باش تهز رجليك، ساهله تهز رجليك وتولد الاولاد، ولكن صعيب باش تربيهم. عرفتي من هنايا انا ماشي البوليس، غير دري عادي ولا بنت ما نقدرش نمشي نتبسل عليه. عرفتي علاش؟ حيت الاخلاق والتربية والدينا ما علموناش هادشي، علمونا احترام الاخر. هنا كيبان الدور ديال الاباء، بان الاباء zéro، التربية zéro، بقات في ولد الاولاد، بقات في التربية وبقات في الاخلاق. هنا كيبان لك الاباء الدور ديالهم zéro، بان الوالدين ديالكم قلالين التربية باش خرجتوا قلالين التربية. لحقاش كيقول لك الولد المرآة ديال الاب ديالو، فهمتيني؟ الا كان باك مربي انت غتخرج مربي، ولا كانوا والديك مربين تخرج انت مربي. ولكن حيت والديكم ما مربينش خرجتوا حتى نتوما دايرين هكا. لهذا احنا غنسمعوا الاحكام، هما راه صافي، راه النيابة العامة تحركات والامن تفاعل مع هذا الشيء. وتحية الامن، تحية المخابرات المغربية، راه غيجيبوهم في نص دقيقة. ايوا غنشوفوا الاجراء اللي يتاخذوا معاهم ونطالبوا باشد العقوبة، بلا ما تبقاو تخرجوا تبكيو علينا، حيت هاد الزبل هادو تستاهلوا هاد البسال. وانا تنقولها لكم، عندك حماة الوطن والدولة خط احمر، عطاهم اتساع. القضاء، الوكلاء الملك، مؤسسات ديال الدولة، الشرطة، الدرك، الديوانه، القوات المساعدة، العسكر. هادشي كامل ما كنضحكوش معاهم، هادو الاحترام والتقدير وكيبقاو بعادين علينا. اللي بغى يضحك يمشي يضحك مع امو، يضحك مع اختو، يضحك مع والديه اللي ما يرباوش. الله يعفو علينا. لا ما هاد الكمام هذا. نتمنى هاد العقلية ديال الزبل تبدل. راه حنا في 2025 مقبلين على كاس العالم، مقبلين على بزاف ديال الحوايج، وبنادم مازال عقلو في قزيبتو، مازال عايش في سنوات الظلام، مازال بنادم عايش في 1850. بدل شوية العقليه، راه 2025 هذه. سير بدل عقليتك. الناس راه وصلت للفضاء، الناس راه وصلت لشي حوايج اللي هي كبار على هادشي. المريقل هو اللي كيقلب شنو يدير في جيبو، يعمر جيبو، يعمر ال compte البنكه، ماشي التصاور بساله خاويه. تهلاو في راسكم.